السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيه اموركم مزيان؟ مبروك عليكم هاد العواشر، الله يدخلها عليكم بالصحة والسلامة. اليوم غادي نشارك معكم جليلبات ديال رمضان. اللي بغات توجد شي حاجة هذه هي وقتها البنات. جليلبات خفاف وواعرين واعرين زوينين وقفيطنات. المهم البنات، هانتوما كما شفتوا جليلبات ديال رمضان، هانتوما الطريزات في الكمام. هانتوما هنايا كتكون القلبية وتتهبطها هكا بالعقيدات والطريس هكا خفيف من الجناب، والكميمات هانتوما مطروزين. هانتوما القب دايز غير هكا بالضرس، يعني ما بغيناش نشارجيوها بزاف. هانتوما اللي بغات شي حاجة مرحبا بها، غير تسكريني وتقول لي هذه اللي بغيت. هانتوما الشكل. يلا ندوز لكم ان شاء الله للموديل الاخر. غنوريكم هذا القفيطين، هذا حتى هو خفيف ديال جوهره، حتى هي بالقلبيه ومدخله ليها الحجيرات. هانتوما كيجيو زويونين كندوره رمضان، ماشي شي حاجة ثقيلة. وكاينين جليلبات هانتوما كيجيو فنين، والرنده متقونه، راه ماشي الرنده عشوائية، الرنده متقونه. راه كما كنت قلت لكم شحال هادي في واحد الفيديو، راه le style اللي كتخدمهم عندها الخدمة واعرة. هانتوما تلبسوهم بلا حزام، تلبسوهم هكا بالحزام. هنا قفيطين اخر خفيف ديال الصيف وبارد، الثوب ديالو بارد وجاي هابط هكا غير بال gourmette، هذه تيقول لها ال gourmette، ودايز هكا بالدريس وبالكميمات بالكميمات حتى هما هكا، وهابط حتى لتحت. كما قلت لكم بغيتوهم بالحزام بغيتوهم بلا حزام، راه كيجيو واعرين. انا نيت عندي والله الا هما اللي كنستغل في الاعياد، في هكا في رمضان. ها نتوما كيجيو فنين. درنا الطول على حسب كل وحده، كاينين العيالات اللي طوال كاينين اللي قصار، الطول ماشي مشكل، اللي جاها طويل راه تنقصو. واللي عجبتها شي حاجة كما قلت لكم ما عليها غير تواصلوا في النمرة اللي غادي نحط لكم، وغادي تتفاهم معها على كلشي. ها نتوما كيجيو عراض. ندوزو لكم دابا للشكل الاخر. وها نتوما ها الموديل الاخر حتى هو واعر، جا هذا فن. هذه راه جلابه جات فنه حتى هذه. ها نتوما شوفوا الكمام، الكمام الطرز جات واعرة هذه. واللوينات اللي مدخله لها اللوينات زوينين، جاو مع بعضياتهم. ها نتوما الضرس غير خفيف باش ما كتجيش الجلابه ديال رمضان والصيف ما خصهاش تكون ثقيلة بزاف باش ترتاح فيها السيدة. ها نتوما دايزه عاوتاني بال gourmette من هنايا، جات واعرة. ها نتوما جاو فنين. انا غنوريكم موديل اخر، غادي نوريكم تاني هذا الموديل هذا. ها نتوما حتى هذه جلابه، وما تنساوش راه العبارات راه شي كيجي قدهم شي كيجي كبير عليهم، ولكن السيدة الا كانت عامرة راه غتجيها زوينة. ها نتوما شوفوا اللوينات اللي دارت فيهم، اللوينات واعرين جاو مع بعضياتهم. هذه كتسمى المرمى. المهم راه البنات اللي في هاد ال domaine هادو راه عارفين هادشي. ها نتوما الكميمات هنايا دارت ليهم غير درس في لون واحد، يعني ما دخلاتش شي لوين اخر. وفي العنق عاوتاني دار قفيطين. ها نتوما والثوب راه داك الكريب مطلوق، ماشي زعما شي ثوب واقف. ها نتوما والطول دائما كدير الطول، لحقاش ما تقدرش تحكم في الطول، الطول حتى كتاخذها مولاتها عاد كتنقصها ليها على قدها. ها نتوما قفيطنات فنين، غير اللي ما بغى يتقضى واللي ما بغى يبرع راسو. يلا نوريكم موديل اخر. ها نتوما غنوريكم شكل اخر. المرمى. وهانتوما كما كنقول لكم دائما كدير الضريس غير خفيف، عندها الضريسات هكا، ولكن بحال هاد القفيطنات كدير الضريس غير خفيف. هانتوما الطول، قفيطين زوين ديال رمضان وبلا رمضان، الاعياد، السبوع، مناسبة ديال كل شيء. ولكن انا غنقول لكم غير على الخدمة هكا راها متقونه. هانتوما دايرة الطوسه وكتبقى على حسب كل واحد الزواقه اللي بغا. وهنايا في الكمام عاوتاني هانتوما الضريس، داكشي متقون متقون. غنوريكم موديل اخر. الطول كما قلت لكم راه تيبقى كل واحد غينقص على قدو. ونوريكم عاوتاني هاد الجليليبه هادي راه خفيفة وفي نفس الوقت راه deux pièces، يعني كاينه هاد الشبكة هادي من التحت، هانتوما راه مخدومة حتى هي بالراندا، الضريس هنايا، ومن الفوق هكا جلابه كتجي حتى هي زوينة. هانتوما الشبكة راه هانتوما كي شفتوا في الارض كيفاش دايرة، كتكون شوية طويلة على جلابه باش تبان. وهانتوما الطرز هنايا مطروزه من الكمام. هاد الطريزه هادي كتبقى على حسب كل واحد، كاين اللي كيديرها هنايا، كاين اللي كيديرها هنايا في الكتاف. المهم اللي بغيتو نتوما، اللي بغات شي حاجة غير تواصلوا معاها واكيد غادي ما يكون غير خاطرها. ومخدومه هكا ملاقيها بال gourmette، لحقاش الاغلبية الناس كيبغيو هكا الملاقيه ملي تكون جلابه مشارجيه بحال هكا بالطرز، كيبغيو شي حاجة تكون ملاقيه هكا خفيفة ما تكونش عامرة بزاف. هانتوما شوفوا القب، شوفوا القب كيفاش داير. هانتوما جات هو مطروز، جات رائعة. يلا ندوز لكم دابا الشكل اخر. هانتوما عاوتاني قنيضيره اخرى، هادو عتبة البنات الثوب ديالهم كي داير ديال الصيف، عتي باردين تلبسيها ما تحسيش بها. هنايا دايرة لها gourmette هكا، يعني مضوبله، دايرة gourmette هكا كبيرة. وشوفوا اللوينات يعني ديال الصيف. وكما كنقول لكم دائما العبار راه ماشي ديال هاد السيدة اللي كتقيس العبار، كل وحده كديرها على حسب. كاينين العيالات اللي غيبغيو الكبار، كاينين اللي كل وحده ولا la taille ديالها، كديرهم شي كبير شي صغير. هانتوما شوفوا الضرس كي داير ثاني ديال هادو، هذا مختلف عاوتاني على داك اللي دوزنا كاملين عندهم الضرس الصغير، هذا لا، هذه فيها شوية الضرس كبير. شوفوا كي جا تبارك الله ما شاء الله، غير اللي ما بغى يلبس. هانتوما كاين اللي كتبغي عاوتاني الطول ولو سميتو، كاين اللي كتبغي الطول. يلا ندوزو للموديل اخر. هانتوما هذه عاوتاني جلابه وخفيفة، راكم عارفين هاد الثوب كيفاش داير، كيجي خفيف ديال الصيف، وجات هكا مطروزه من الكمام. شوفوا الطرزه كي دايرة تبارك الله، الطرزه كبيرة وجات زويونه ومطروزه غير هنا في الكمام، وهنايا هابطة اشنو هذه gourmette هذه على شكل اخر. المهم انا ما كنفهمش بزاف هادشي. المهم هذه gourmette مزوقه، هانتوما شوفوا كي جات واعرة. شوفوا، وفي الكمام طرز كبير شوية، ماشي بحال دوك اللي دوزنا عاوتاني، جات زويونه. هانتوما يلا ندوزو لكم الموديل اخر. وكنأكد عليكم كنقول لكم اللي بغات شي حاجة غنحط لكم واحد النمرة وتواصلوا معاها، واللي بغات شي حاجة مرحبا. هنايا الجلابه ديال المبره، هذه مبره ودارت لها هاد الطريزه هادو. شوفوا الالوان كيما كيجاو مع بعضياتهم. بعدا انا يقول لي شي واحد ندخل هذا مع هذا مع هذا غنتخيلو خايب، ولكن شوف كيجاو مع بعضياتهم. وشوف الطريزه اللي دارت هنا في الكمام. هانتوما هادشي كيكون من الاختيار ديالها هي، ومني كتشوف شي وحده échantillon بحال هكا بغيت تغير شي حاجة راه غتغيرها، بغات تغير اللون ولا الطرزه ولا راه كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. هانتوما جليليبه هكا جات قصيرة، جات فنه. هانتوما جات فنه هاد الجليليبه ديال خفيفة، يعني ماشي شي جلابه هكا ثقيلة. يلا ندوزو للموديل اخر. وها نتوما شوفوا لي واحد الموديل اخر اللي كيبغي داكشي مشارجي. ها نتوما شوفوا هذا تيقولوا لي قالك المسوس، وهابط بهذا السنسول هذا. شوفوا الجلابه كي جات، ومع ذلك راه ماشي ثقيلة. هانتوما جات بهاد الشبيكه هذه، يعني deux pièces، كتلبس هكا الشبكة من التحت وهذه من الفوق. وعرفتي هاد الشبكة راه واعرة، داك ال qualité، ماشي زعما شي حاجة. شوفوا اليدين كي دايرين الكمام، شوفوها هانتوما، يعني جات يا سلام chargée، ولكن راه خفيفة. راه الكريب هذا البنات، الثوب ديال الكريب. وشوفوا الخدمة كي جات ما نقول لكمش، جات واعرة. هانتوما هنايا القب غير الضرس هكا خفيف، والشوشه من طبيعة الحال جاتها واعرة. هانتوما يلا ندوزو لكم الموديل اخر. هانتوما هاد الجليليبه عاوتاني هكا بالمرمى، شوفوا اللوينات كيما جاو مع بعضياتهم. ودائما جلبه ملي كتكون مشارجيه من هنا كدير لها الضرس هكا خفيف باش ما كتجيش جلبه عاوتاني معيقه. هانتوما شوفوا الضرس اللي دارت هنا في القب، هذه راه جليليبه جات واعرة. هانتوما في الكمام كما قلت لكم البنات. المهم اللي ما عجباتها شي حاجة غير تواصل معاها وغيكون التغيير اللي بغيتو نتوما البنات على حسب الذوق ديالكم نتوما. مثلا ما بغيتيش انت هاد المرة، ما بغيتيش هاد الدرس، راه غادي يكون التغيير في كل شيء. يلا ها نتوما لوين فن جاو مع بعضياتهم غزالين. يلا ندوز لكم الموديل اخر. ها جليليبه اخرى البنات ديال الصيف حتى هي، وهاد الثوب ما نقول لكمش، راه هاد الثوب راه بارد وزوين. انا كندير فيه كاندورات وكندير فيه جلالب، والله الا هو باش كندوز الصيف. هاد الثوب هذا باش كندوز الصيف. ها نتوما gourmette كما العادة، وكتجي حتى لهنا وكدير لها هاد الطريزات هادو، وفي القب دارت هاد الضرس. ها نتوما ما تديوش على الشيلان، راه ما يمكنش يكونوا الالوان كاملين اللي يجيو مع القفيطنات، معدين بالشيلان اللي عندهم وصافي. الكميمات دايرين فيهم هاد الضرس هادو هانتوما، وكاين العرض، كاين العرض وكاين الطول. يلا اللي العراضه تيبانو والرقاقه تيبانو، كلشي غيتقضى ان شاء الله. هانتي وهادو كاينين دابا حاليا اللي كيديروهم كيلبسوهم في الدار، يعني كيشقاو بهم هكا، كيكفضوا غير الكميمات وكيشقاو بهم واخا جليلبات. يلا ندوز لكم دابا الموديل اخر. وهنايا قفيطين ديال جوهره بالكوزه، هذه كيقول لها كوزه ياك، كوزه. هانتوما دريس هكا في العنق، والكميمات دايرهم هكا قصار على حسب الشقة. اللي كاين اللي عزاز عليه الكمام طويل، كاين اللي عزاز عليه هكا. هانتوما الطول هانتوما الشكل يعني ديال الدار الصراحة، وحتى ديال هكا الا كانت شي مناسبة وما يعني ما لا يقلقش انك تلبسي الطول، كتلبسي هكا وكتشقاي، وفي نفس الوقت تلبسوهم في رمضان في المناسبات. يلا ندوز لكم الشكل اخر. وها نتوما شوفوا واحد الموديل اخر جا رائع، هذا جا فن. راه التصوير راه ما كيعطيش الحقيقة ديال الجلالب، راه جاو في الواقع جاو فنين. هذه راه جات واعرة. ها نتوما دايرة لها التنبات هنايا في العنق وفي الكتاف وفي الكميمات. ها نتوما وهاد التنبات هو اللي كاين دابا، الاغلبية التنبات اللي كاين. ها نتوما الشكل ما بانش، ما عطاهاش التليفون الحقيقة ديالها. ها نتوما شوفوا الرشمه كيفاش جات، شي حاجة مختلفة. ها نتوما جاتها رائعة، جاتها رائعة، هذه جاتها فنه. هذه كاع ما معبوره عليها، سبحان الله العظيم جاتها قدها نيشان. يلا اللي بغات شي حاجة ما عليها غير تواصل مع النمرة اللي غادي نحط لكم، وان شاء الله يكون غير خاطركم. وهانتوما قفيطين اخر تبارك الله جا واعر، هذا جا فن. هذا كانت الى عقلتو داك الفيديو اللي كنت درت معكم شحال هادي، راه كانت دارت بحال هذا وراه تباع تبارك الله. كي شافت واحد السيدة خداتو. هانتوما هنايا مطروز، يعني هذا راه هماوي ديال الاعياد ديال المناسبات الكبار، ماشي زعما غير الشهر ديال رمضان ولا، هذا راه هماوي. هانتوما شوفوا الطريزات في الكميمات وشوفوا اللوينات، راه هي عندها مع هذا الشيء. اللي حارف الالوان يجي عندها، كتعرف تناسق الالوان اللي غيجيو مع بعضياتهم. هانتوما هاد الطول وهابطه هكا بال gourmette، ماشي gourmette. لا غير simple. المهم simple ولا ما عرفت، المهم اللي رندا simple ومزوقه. رندا simple ومزوقه، جا زوين هذا، فن هذا واعر. يلا ندوز لكم الموديل اخر. هذه جلابه اخرى ديال الصيف بحال دوك الجوجات اللي دوزت لكم. هانتوما الدريس مخدومة بال gourmette، وكتجي حتى لهنا وكطرز هاد البلاصة هادي، يعني كدير نص نص، والكميمات كذلك. هانتوما والطول والعرض موجود. هانتوما الطول شوفوا هو راه كبير عليها لحقاش ماشي عبارها. هانتوما ولكن صيفيين زوينين الصراحة. يلا ندوز لكم الموديل اخر. هانتوما هادو قفيطنات ديال البنات الصغار كتخدموا حتى هما بالمرمى. هانتوما راه هادي ملاك اللي لابسه حتى هي. هانتوما ملوكاتي حشمانه. هانتوما شوفوا المرمى والدريس كديروا هكا صغيور باش ما يجيش عاوتاني القفطان ثقيل. ها انتم شوفوا، يلا رجعي. ها هي غتلبس واحد اخر دابا عاوتاني. ها انتم قفيطين اخر في الموف ومخدوم بهذا الموف والبيض والكحل. ها انتم جا قفيطين واعر. هاد القفيطنات للاعياد، للسبوع، لاي مناسبة هكا، شي عيد الميلاد شي. ها انتم كيجيو زوينين فنين وخفاف. كما قلت لكم غادي نحط لكم النمرة وتواصلوا مع السيدة اللي هي لوسي، هي اللي كتخدم هذا الشيء وكتخدم زواقات عاوتاني واعرين بزاف ديال يعني الشكل الموديل اللي حطيتو عليه نتوما عينيكم. صيفطوه كاع ولا صيفطوه، ولا غنحط لكم النمرة. اي حاجة عجبتكم في اليوتيوب صيفطوها نخدم لكم اي حاجة شفتوها، اي حاجة شفتوها، اي موديل، والخدمة متقونه. انا كنضمنها لكم الخدمة متقونه حيت معروفة خدمتها، كلشي كيهضر عليها ان خدمتها متقونه، وكتخدم هنا في المغرب، كتخدم خارج المغرب، يعني خدمتها واصله فين ما، يعني اي بلاد تخيلوها في بالكم راه خدمتها واصله ليها. وديك الساعة اختاروا اللي عجبكم وتخدموا لكم ومرحبا بكم. وهذا قفيطين اخر ديال الجوهرة، هانتوما بالمرمى. هذا جا زويون حتى هو، جا ديال يعني خفيف ديال دائما ديال الاعياد ديال رمضان ديال. هانتوما هانتوما جليليبه اخرى، يعني جلابه بالسلهام ديالها. هانتوما مخدوم كامل دايرة بحال هكا حتى الارض وحتى القب، وجاية هكا مخدومة هادي بهاد السليته هادي. وهانتوما جاية حتى الارض، السلهام جا فيها واعر. هانتوما جا فيها السلهام زويون فن وخفيف، الثوب خفيف ماشي راه كاع كيبين. هانتوما راه كيبين يعني خفيف ماشي ثقيل، واخا deux pièces ولكن ماشي ثقيل. الكميمات بحال الدرس اللي كاين في القب. هانتوما يلا تواصلوا مع السيدة وتبارك الله ما يكون غير خاطركم. هذا قفيطين اخر هانتوما ديال البنات، جات هو فن. هانتوما بهذا اللوين هذا جا زوين معاه. قياس 14 عام 16 عام. هانتوما كميمات بحال هكا، درس خفيف. هذه جليليبه لابساها نعمه، هانتوما كي جاتها فنه حتى هي وقياسها. هانتوما مع سنابيله. زيد يا نعمه عندي. هانتوما الرشمه غير صغيرة، وهنايا ملبساها بالعقيق كاملة، دايرة بالعقيق. هانتوما سيري نعمه لهي. دوري نعمه. هانتوما وهاد جوج قفيطنات البنات ما جاو حتى قد شي وحده، يعني صغارين في العرض، ولكن عتي عندهم واحد الثوب البنات، ما نقول لكمش واحد الثوب واعر، واحد الثوب واعر زوين. هانتوما شوفوا هاد اللوين اخر رائع رائع رائع، مخدوم هكا غير بالدريس خفيف ومخدوم حتى للارض. وشوفوا الزواقه كيفاش دايرة، وشوفوا البنات الثوب، شوفوا الكميمات، الثوب واعر. الثوب داك ما عرفتش كيقولوا لكاع هاد الثوب، راه كيديروا منه القوامج، كيديروا منه فن كسيوات. جا فن هاد القفيطنات هادو جاو فني. كما قلت لكم الثوب واعر في هاد جوج قفيطنات، الثوب ديالهم رائع. وشوفوا راه الاثمنه ما كديرش شي اثمنه خيالية مقابل بعض الاثمنه انا كنشوفهم كيديروهم الناس، والله الا كدير الاثمنه زوينين. وبالنسبة لهاد الجليبه هادي راه خفيفة، هانتوما منبتاها بالعقيق من ال col ومن الكميمات من القوب، وهابطه حتى الارض بتنبات. راه العقيق هذا، ودايره هاد الرشيمه هكا في الوسط البنيتات الصغار 8 سنين 10 سنين هاد القياس. وهادشي اللي كاين البنات، وكنقول لكم تهلاو في ريوسكم وتواصلوا في النمرة اللي غادي نحط لكم، ويكون خير ان شاء الله. الا بغيتو توجدوا القفيطنات يلا توجدوهم ان شاء الله. يلا تهلاو في ريوسكم، الى فيديو مقبل ان شاء الله.